والله خبص البيت، والله العظيم صوته يصدع براسي. وانا الطيب. يابا ايش بيك؟ يعني حصل واحد يريد يصعد ميزانيته، تصعد ميزانيته تلقى الفلوس مبيوقه يا اخي، ما يصير. يا فلوس؟ بس احط راسه بدنامن وسحبت من الجرار الفلوس كلها. شنو يما؟ احتاجيت وخذيت من يا قدش تاخذي؟ يما كان احتاجيت وخذيت من يا قدش. امك وخذت، وشنو يعني؟ يا قدش، اكو واحد قدش. فضحتنا فضيحة عند ناس من هو ايش ماخذ؟ ايش قد خذيت منه؟ يا ايش ماخذ 3000. اي 3000، ان كان 3000 شوية. 3000 دينار. قدام. انا مخشي. اي والله من طاح حظك على 3000 خبصتني. كل من يمد قطاع على قد رجلي يما. ها؟ كل من يمد قطاع على قد رجلي. الله يطيح حظك. اي انا رجال على ما اتدخل يعني هسه. لا لا تدخل كريم، اكو واحد يصيح على امه على مو 3000 يعني وهذا لا مو ما يصير والله، يعني انت ايش قد مبيوق؟ 3000. ام صادق انا هم مبيوق 1000 ونص، ما اريد احكي ترى، ما ترى يعني هالايام البوع كثرة. شنو مبيوق 1000 ونص؟ ولا حسبت فليساتي ناقص 1000 ونص، انا شنو عمي؟ شنو ذنبي؟ عن اندومي حجت اجيب لك اندومي حجة وكل ساعة 1000 ونص 2000 3. مخرب مخرب. لا. انت تريد تروح لهلك هاي جزات الاندومي. ولك تبوقون امي ما تستحون؟ عما يرجع لنا ما يرجع. اقول لك هسه احنا نشوف قريات انا وزوير، روحي الانوار مو باهي ابو كافي، امي سفت رزقي وكل ساعة خابصنا وامي تكسر وياها كل ساعة 200 دولار. هسه تجيبين سبب لا تجيبين، لو ابيع الزيت وين ابيع. والله صراحة كريم ما انا رجال تستحق. اريد اكون نفسي هم حال حال زوير. ولك رجع زيت، ولك رجع زيت، لا اجيب المس هسه كسر علي راسك. عمك عمل ياس بالقانون. ولك عم. لا خليني اسوي عليك دعوه. هسه الخبصه عم. اسوي عليك دعوه. عم ها انا اعطيك واسكت. ويا 3000 ما عندنا، منين لي؟ هن 3000 بس. النوبة شجعت كريم عليها. ويا هاي بعد، لا هاي قلنا فكر حتى بعد ما تبوقني. صدق عود ولا تستحق. عطينا ابو حق. عم انا اعطيك اياهم، ايش قد هن؟ 5000؟ 4.5. انا اعطيكم 10 رجعوهم. قول بالعب. والله امي. والعشرة انتهت؟ عمي بعد اذا تطلع 10. إيه. علي نزل صورتك ونكتب الله يخلي الريس الله يطول. هاي العشرة قولوا والله. هاي فوق عن شنو؟ شلون امه ماخذه 3000 الا يبيعون الزيت؟ انا قلت لك. انت غير مبيوقين احنا حيدر. لا طيب انت ما لك لا تخبيني، اي لا تتدخل. با عمو تقول بعدين. على 3000 خزانه. لا تتدخل حيدر تم ابوي طيب بزيت. فرحي فرحي انكتني. الله يا كريم ما يجي بعينك. تغدي له فدوه. شايف ايش يسولفون عليك لا بسيط عليك. والله كتير. ابو واحد النسوان انت خالك اللي أيوة، سويت ما مشاكل يخالف، بين مرة صادق ومرة حيدر وعذبت النسوان. حجيت عودك كنا والعمة وهن متفقات علينا. انت ما يسلكن وياك، ما يسلكن، ما حد سلكت وياك، تردين انا وكريم نسلك. عم لا تدخل عم. صرتنا خبص على اليمن هن 3000 دينار. لك انا هم لوتي، انا هم لوتي. ليش؟ عرض اثبت عليها يا اخويا، كل ما حكت وقالت زوين ايش مطيني، زوين ما يطيني، الله وكيلك يا اخويا يا علي هل 3000 زوين ما يطيني، الله وكيلك يا اخويا يا علي هل 3000 هل 2000 هل 1000 ونص هل 500 دينار، هاي يوميا ماخذتني من الجرار وتقول زوين ما مطيني. وتقول ما بس نوير مطينا، يعني ذا مو فلوس ال 500 و 3000 و 2000 فلوس لو والله حق. صح لو يعني امك ما مخليها حال على حال. على طول. والله حق. صح لو يعني امك ما مخليها حال على حال. على طول الشهر هاي الجرار تفتح تاخذ الالفين المعجونات الزيتات كان ادري بيها. الله كذاب. ها رجع لك؟ ليش 2000 اعطيتكم 10 ليش بس 2000؟ لا 10 حتى العشرة اخذتوها حتى ما ظلهم هسه اليوم ما ماخذ الألف. نزل استاذ انور البزنس. يا بزز تروح لو لا والله شلعت قلبي. ما اروح. إي لا خلاص. شنو تروح لو لا لخاطري. يا اخي قوم بس قوم بس على الواهس يومين اخوك تعبان وجايته بضاعة ويريد يشتغل. اريد اروح البغداد، اريد لواهس بالطريق. لا شغل لا عمل غير على مودكم ما شايفكم. شنو ابو العباس الاثنين مسافر هسه انا اتعاجز شنو؟ يابا بالعباس وفاضل اذا اكذب هاي المتابعين كون العباس ياخذني 2000 دولار وجنطتك اجهزها مال السفرة كلها من بغداد على حسابي. قوم لا تلطش تروح لو لا. ما اروح. انت شو استفاد لابسه؟ انا جهز جنطتك وانا انت ونيس شنو انت والله؟ انا مو ونيس لك مثل وناس. يلا علوكم. والعباس اروح بس تدري شنو اللي معطلني؟ والقران الاثنين طيارتي. خراب ارض. ويا أنا شنو ما أروح. شايف سفر؟ يابا جاي اقول لك باكر اكمل شغل عقب ارجعك طيران العصر. ليش تلعب؟ ارجع بوحدي. ها؟ ارجع بوحدي. لا انا يا اخي زين انت بس كافي ما لك خلص. إيه. بس خليني. ونيس اغسل لك ما ملابسك اريدك ما اريدك ما اريدك علوكم 2000 دولار وملابس بالعباس ببلاش. خوش عرض. والسبلات. حبايب اروح ويانا، يلا بوس. سفرتك مع بوس. علي انا ابوس ايدك وخذ لي الله اكبر. يلا حجاي، يلا بس يومين والله بسافر الاثنين. استاذ كريم نور الحبيب. حبيبي. شنو اليوم الكشخه؟ يا هلا جاي تفاجئون بالاطلالات مالتكم. شنو اللي مشجر يموت عليك؟ او علي. هلا هلا يا اخي جميل. شنو العريس؟ والباو علي. انت ماخذ، انت كنت بالعرس؟ ايه بعرس. حسبالهم انت قال لي معازيب اشتبهوا. قال لي فاتتنا هاي اللبسه. بحيث دقاطه هناك ولبسها. والله؟ قالوا له شنو؟ شنو؟ استاذ سيف محترم، شنو كأنك طالب جامعة. ايش فيك سيف؟ سير احنا طلعنا. اقعد وين؟ اقعد سيف حبيبي. شنو هو؟ ما صدر تمرين. ايش فيه؟ بالعباس بالبداية عود صار لي واهز، قلت لهم بس بعد six pack راح يطلع. وين اخوي 3 ايام عطلت. نايم بالفراش. 3 ايام بعد ما شفت القاعة دوم. تعال تعال سيوف تعال. خلك على الباكه وعلى الفاصوليا ايش حالات؟ بالفراسم مال ابو العيد. اي وشنج فرش. دارتك اقص لكم صوره بس ذوق عدل. شنو كاس العالم ماخذينه توخر وانت عندي عذرهم قبل على الاردن ولا شافكني ما لها. شو نجي سوي؟ خلنا عليك الله واحده. فيديو. يلا يلا فيك شيء. اي وخر عنه مكتف الولد. ولا هدني. شو مصور؟ ما تقدر شلون. مو هاي كاتبت له؟ يا بطني والله رحمة على والديك لا تراسليني بالنت. عملت. لا كلها الي. لا كلها لا كلها. ما تستحين تراسلين هذا الطفل جاهل وزعطوط. انا مو زعطوط، أنا مو زعطوط، كبير. انا اخوك كبير اذا راسلتني هلا موتي. لا انا ابوه عمي لا تراسليني. صباح. انا مو زعلان. يلا حضري حضري حضري. لا لا تحضريني لا. بعد بنته كذي، مال كذي. ودي، بنته مال راعي راسليني انا. اي طب عليك. لا لا تراسليني. خلي تراسلي هسه زايد من فاقتي بس تعرفنا عليه. ما عندهم خرب يوم بحشي قليل يجي اموت على اموت عليك. يا خلنا نقرا اقعد. كبا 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 صادق صادق. شوف شرياني قل له مع السلامه. شريان. والعباس تراسله شرياني بالقران كاتبه شريانه ومخلي قلب هيك. هسه عوف الوادم انت القلب ماله شو مسوي؟ هسه انت ما تحب. لا سبحت ولا بدلت ولو انا من الساعه سابح ما ابي شيء، خبصني خبص حتى ما خلاني. يا رب عليك ادعونا نوصل بالسلامه. السياره عطر عود انا ابو عطور. الله اكبر هم قلت تتفيك. اكو واحد ما يخلي بسيارته عطر؟ اي واحد يصعد بسيارته يخلي له عطر يرش. درش رش الوسخ. تفهم علي. لا لا تصير مثل زوين فقر بخه بختين. والله فقر خرب يو. بخه بختين. رجعناه مكانه ما نريد رحم الله والديك. جزاك الله بخير الجزات. يلا حبيبي. شنو مثل جاي منزلنا؟ شو تدري على ما نزلك انت شو قلت لك 2000 جيت تركض وشو حلفت انا ما اريد اعطيك اياها. خنزير المتابعين شهدوا عليك. ايه انا ما له علاقه المتابعين. هسه اسوي له مشكله وارجعك. لازم. بس شنو العطر؟ ابوي عاشت ايدك. ما قريت اسمه؟ لا. دق اسمه وشوف. ابوي عاشت ايدك. ما قريت اسمه؟ لا. دق اسمه وشوف شو. اناقه. ها شنو جديد شنو؟ ايه الاصدار الصيف الجديد. لا صدق. والله وصلت. بس والله قوي. هذا واصل؟ شنو انا تسوي شيء مو قوي؟ كلها طور قوي. لا بس هذا يموت بالحسين بصراحه غير. صار عليه قبول وسحب خبرني مالت الله غير. يعني اكثر عطر بعت فيه بشركه باهي. عطر. انا لحد الان مو خلص، لحد الان الناس تراسلني، نريد اناقة، نريد اناقة، نريد اناقة. محبين اناقة تدللون عمي. شوف لين اشوف رسائل هواي بال page، قلت حرامات، خلنا اكسب زبون وخلنا استفاد رزق. سويت لهم اصدار صيفي خبط. السلام عليكم اخوان، انا حاليا هستوني وصلت بخير وسلامه وبنص بغداد. اخوان الاخبار اللي انتشرت، يعني وانا بالطريق قرأت الاخبار قلقت انا وانوار وعلي جوحي، داعي. يعني من القلق والتوتر قررنا نرجع. زين، يعني وصلنا لبغداد بخير وسلامه، يعني وصلنا لبغداد بخير وسلامه، ماكو هاي الاخبار يعني. بالعالم. زين ليش تنشرون الخوف والرعب بين الناس؟ بس سردفتيهم هاي الشغلة، شنو الفائدة من تنشر الرعب الخوف؟ المطار طقوه، الجامعة الامريكية هيك صار بيها. امانه الله ورسوله هاي الاخبار كلها show، مجرد ناس تدور تفاعل، يعني مجرد ناس تدور تفاعل، يعني وعتبي اكو اعلاميين يعني ناخذ منهم مصدر. اي ليش هيك ما مجبور، يعني الشيء ما متاكد منه ما نشره. هاي حاليا انا ببغداد وافتريت، وهاي السيديه وتونا على سريع الدورة وخابرت. زين والله هاي الحكاية حلوة، فكروا بالعالم. خابرنا اصدقاء قريبين من عندنا، ناس بيوتهم بالمطار وقالوا كل شيء ماكو. خابرنا ناس بشارع فلسطين وقالوا كل شيء ماكو. ضرب للقواعد. زين يعني ممكن اكو ضرب غيره، صوت سمعتوه بالجو يعني عابر، بس بغداد الحبيبة بخير وسلامه ان شاء الله برده. وشكرا لكم. طبعا شكرا للناس اللي نبهتنا ودزت لنا مسجات ولا تروحون بهذا الطريق ولا تجون. الله يوفقكم وينور طريقكم ان شاء الله، وانا محظوظ بيكم، والله يعم الامن والامان على العراق وبغدادنا الحبيبة. اللهم صل على محمد وال محمد. كلهم يشتغلون وما ملحقين. هذا نسمع، نزل واحد من الرف وخلي الواحد من الايتمات الجدة بالكامل العدد، من العدد كامل بالنص. والله افرح له، الله يرزقك ويستر عليك. يعني حلو من تشوف اخوك يشتغل. يا اخي حتى تبين شخصية المدير. ليه لا بس علي، بالعكس فرحان لك انا. توكل بالله جانا، لا تصير خفيفة شحتك، لا تصير نفس زيون حباب. شو زوين ايش بيه؟ تا تحكي على زوين ترى ما اسمح لك والله. تصير نفس شخصية زوين. ايش بيه؟ بلاش اطلع. ابيع ببلاش شنو انا بايع؟ يلا تعال، يلا تعال، لا تعال. المن جبت له هسه، انا المن جايبني بس. فاعل بيك انت خير. ما أدري. ستتهم اصلا سبلاشات ما شاء الله. حلوين. لا اعطيني منهن خلنا ناخذ وياي. شو وصل بعد غير ستة splash واصل اناقة ابيض والاسود القديم. وهلا شوفوا منو نور. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونكم؟ اقول لك الله يسلمك. هسه رد السلام تلقيتيني. لا يا كريم. اول دخول للشركة قدام وجهك والله. انور كريم ليه يغرش ترى؟ انا عليه بالبدايات. اول دخول. ايه اول دخول. ايه ايش؟ استقبلوني. ما عليكم بس هذا. وحق الله اكبر فقر. يلا. اكبر فقر شفته بالحياة هو انا. هم زين زين بشاهده. عندي سوابق وياك تجي تسوي خصوم يومين، تسوي خصوم ما عندنا خصوم. ليه يغرك؟ اسراء ليه يغرك بالحكي واخذي؟ بس تطلعين يحكي بظهرك. ايه عافية احسن شيء تسوينه. ايه جاية على اليمن، جاية على اليمن، جاية. انا جاي على هذا العطر. خفتني من عنده. يعني بالمحل جتني تاخذ حجابات ماكو عطر يهز حتى بالقطع كله. لا صدق. شنو هذا؟ وجيت عفت الشغل وعفت الحجابات وجيت على العطر. لا كملت شغلي وجيت. خلوا الراي الاثنين سبورتين مو في صديقاتك الفقر، اخذ براحتك ما دام تدفع فلوس. يا بغير جبتنا عوفك شعوفك. يلا بس احتاجك لليل. والله ما صح. هاي قدام البنات يضبط علي مع الاسف. كريم بنات coffee بارد؟ يعني هذا احلى. اي بخمسة ال coffee ترى والله. لا قهوة ساده اطيب، سوي لنا بابا قهوة. لا والله ما اريد من هذا، من دوز، من دوز بصفنا. ايه دز لنا سمول. ها مو قلنا لك فقر شفتي؟ ايه بعدك ما تعرفينه. هسه قدام وجهك الشركة. يا عطر عجبها الاصدار القديم لو الجديد؟ لا الاصدار الجديد، وقلت لها هذا الاصدار القديم. قدام وجهك الشركة. يا عطر عجبها الاصدار القديم لو الجديد؟ لا الاصدار الجديد، وقلت لها هذا الاصدار القديم هو رفيق الدرب. هذا كلش فواح، يعني عطر فواح صح. يصيح الواحد تعالوا استعملوه. يعني شو رايك بهذا الاصدار القديم؟ لا قليل. لا هذا صيفي fresh، عبالك شيء بارد منعش. صح. ذواقه بالعطور. ايه حبيت ذوقك يا صاحبي العطور، عاشت ايدك تصفيق. خلي لها اثنين، خليها سبلاشات اثنين، وشوف شنو نقصك مكياج. هاي اول دخولك للشركة. لا انا هسه ببلاش. خلي لها اثنين، خليها اسوي لها شهادة اثنين وشوف شنو ناقصك مكياج. هاي اول دخولك للشركة. انا هسه اختار. هاي صدق لو عود تسوي لها خصم بعدين. ها؟ لا هي القائمة يصير عليها خصم 20%، بس حاول تسوي هواي. 20% يعني قد يصير الخصم؟ يعني قد ما تقدم خصم 20%. شنو الجوال هذا؟ ها؟ شو اسمك؟ زهراء؟ وين البنات اللي تريد تعرس؟ بس شوفوا البدلات. ربنا يوم تعرس واختار هيك بدله، جانا اول مرة هنا نختار. باع البدلات شلون حلوة. طبعا هذا الشخص ازياء زين فالح، هو الرجال هو مصمم، يعني مصمم ذكي، هاي كلها تصاميمه. على الثانية، على الثانية. ان شاء الله مرة ثانية اجيبها. على الثانية. الموديلات مستحيل ما تعجب بنيه. ما ادري شنو. انا ايش قد ذوقي ناسي. اي. وعادي خل اي بنيه تتعلق اذا مو هذا الفستان احلى واحد بالفساتين. ما يدري يقول هذا يموت ياخذه. ان شاء الله الثانية توقف يمك. حتى ام شو اسمها بنتك؟ ام مشاعل. اذا مو المرة الثانية وانا صفوي مو مشاعل. يلا شو اخوي شو.